لا يكون من عندك انت كده من عندي انا. طب استنى تعود بقى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى. ولا تظلمون فتيلا. أينما تكونوا يدرككم الموت. يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله. مهندس وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك. قل كل من عند الحمد لله. والله الحمد لله. بركة ربنا اسمه بركة. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل متاع الدنيا قليل قل متاع الدنيا والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة وما أصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك
وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على فأعرض عنهم وتوكل على الله فأعرض عنهم وكفى أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوه إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل
سبيل الله لا تكلف إلا نفسك صلى الله عليه وسلم فقاتل في سبيل الله فقاتل في لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها الله لا إله إلا هو الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة
يوم القيامة لا ريب يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق